اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. طيب 16 ديسمبر 2020 1/5/1442 القادم أجمل في بلد الخير والعطاء والنماء السعودية. عاد الشاهي يكون هنا. أخيرا نقول نسأل الله رب العرش العظيم أن يحفظ لنا ملكنا سلمان وسمو ولي عهده الأمين، أن يحفظ المملكة العربية السعودية ويحفظ رجال أمننا. أسعدوا أنفسكم أول مرة. سيد مشهور.